Azul fellawen, صحة رمضان-nwen, aql-i wwiɣ-awen-id ان شاء الله d رمضان. Azul fellawen, صحة رمضان-nwen, ان شاء الله d رمضان مربوح fellaneɣ irkelli, ان شاء الله d win ifi ara nerbeḥ, ara ɣ-d-yafen aseggas i d-iteddun ان شاء الله. تمنيغ-awen الصحة d lehna, صحة رمضانكم ان شاء الله. هذا رمضان هو اللي رمضان اللي نربحوا عليه, واللي مريض يبرا, واللي عنده مشكل ربي يحله له. ان شاء الله نصوموا بالصحة والهنا, انوزو بالصحة والهنا. Maquis tamaziɣt tuɣal-d ass-agi ɣur-wen, wwiɣ-awen-id un dessert très facile à réaliser, yettwaxdamen di les ramequins-agi, un dessert اللي نخدموه في هاد les ramequins, très facile, يعني qu'on peut réaliser en 10 minutes et très très bon, il est très bon. باش يحواج quelques fraises coupées, راكم تشوفوا هادوما درتهم pour décorer, هادو coupées en rondelles ou bien en longueur كيما تحبوا, تقدروا même عشوائي. La crème fraîche لا شريتوها liquide هذيك هي, ولا شريتوها هذه اللي عندكم هذه، زيدوا مشوها بكاس حليب، هذا حليب لا حليب اللي عندكم في الدار، مشوها باش تولي هكذا، تولي هكا شوية liquide، باش عيطنا لها crème liquide. هي كاين تتباع هكذا بلا ما تواسوا الحليب. تسحقوا deux pots de crème dessert choco n'importe quelle، هي يعني من المفروض Danette, moi je préfère Danette, Danette elle est très bonne, mais ما الا وين تسعاوت بخار normal، تسعاوت du biscuit au chocolat, n'importe quel gâteau au chocolat, un biscuit au chocolat moulu، تواسوه ترحيوه فرحيوه تاع اللوز ولا فرحيوه تاع الاخر، هذا ما كان. ما يسحق arôme، ما يسحق هو la fraise هي اللي qui aromatise الاخر. نسحقو bien sûr un bras mixeur ou bien un batteur، كل واحد واش يحب، حبيتو un batteur ولا حبيتو un bras mixeur. بسم الله بسم الله، نبداو على بركة الله. بسم الله. نخدمو شوية، لازم بلا ما ننساو une cuillère de sucre, pardon, بلا ما ننساو une cuillère de sucre, pas plus sucre، يعني يقولوا sucre glace، هي بصح انا درتو ب sucre cristallisé جاني يهبل. Une cuillère معمره بالسكر، لازم تكون معمره parce que la crème fraîche ماشي حلوة على بالكم. وتضربوها toujours، تضربوها هذيك la cuillère تاع السكر، ضربوها bien. ضربوها يعني ضرورية. C'est très intéressant de bien mélanger le sucre avec de la crème liquide. مهم جدا نخلطو هاد السكر مع la crème، نخلطو القسم مليح يستوى، c'est très intéressant. Mais باش كي تخدمو le sucre glace شوية تقدروا تخلطوه غير بيديكم، بصح هاد le sucre لازم بال mixeur ولا بال bras ولا pardon بال batteur ولا بال bras. هذا شوف كنزيدو هاد les deux pots، نزيدو هاد les deux pots تاع اسمو تاع اسمو، بسم الله. Danette Danette doucement. نزيدو نخلطو. Il a doublé le volume. تشوفوا كيفاش il a doublé le volume. فكاينه حاجه كاين اللي تحبوا تزيدوا له اسمه الا كاين crème vraiment homogène ولا doubler le volume. كاينه حاجه تحبوا يعني بالكم marron يعني foncé تقدروا تزيدوا له une cuillère de cacao. Cuillère de cacao. انا راني ما درتهالوش. شوفوا كيفاش تخرج la crème تاعكم، صدقوني ما تشبعوهاش و très facile. كما قلت لكم تقدروا تزيدوا لها une cuillère de cacao، يعني اختياري. انا je le préfère comme ça. هاي ليك la crème تاعنا، صدقوني يعني vraiment هاي ليك une crème très très homogène. ما قدرناش ندوقوه رمضان، قريب ما دقتها يا البنات، moins 5 ودقتها moins 5 ودرت هكذا la cuillère ندوقها. على بالك على بالكم نساو c'est normal. بسم الله. دوكا نبداو. واش نديرو؟ نبداو مع الاول نديرو chaque ramequin. راح ندير انا 3 ولا 4 ramequins، ça dépend. صح هاد يعني الكميه تخرج 4 ramequins. نديرو une cuillère شويه تاع بسكوي هذاك، هي يعني ما هذاك ماكاو c'est le meilleur. انا ما نكذبش عليكم، انا كانت عندي boîte de chocolat de gâteau choco في الدار، رحيتها صح. يعني اللي يشري باش يدير يشري ماكاو، ماكاو ça donne un goût يعني il est bon. ها ونزيدو، شوفوا مليح، شوفوا مليح، ونزيدو يعني rapidement نزيدو la crème تاعنا. Chaque ramequin نديرو له 2 cuillères. هذه la première couche، كاين l'autre couche. يعني يعجبكم ان شاء الله. يعني في رمضان هذا واش يتكل. بعدا كي تكون شويه سخانه، نقولوا ناكلو من بعد كيف ما كنحطوا طابله والو، ما كاين والو، ناكلو بعينينا. صدقوني راني في 3 ايام اللي طيبت c'est le premier يعني اليوم باش عزبت. وترفدوا هذيك la fraise ديروا une couche هنايا، ديروا على حساب الامكانيات تاعكم، واش عندكم شحال عندكم بزاف زيد ديروا la fraise. Bonne fraise ما شاء الله تاع بلادنا هذا العام راهي متوفره بزاف. يعني تقدري تقولي ça fait 3 ans 4 ans de ça la fraise متوفره تاع بلادنا، يعني c'est la plus bonne. الاخرى ما تعمرليش العين، انا نعقلها تاع لي ماشي تاع بلادنا ما تجيش بنينه. نكذب عليكم يقول لكم تاع الخارج تجي بنينه. انا كل حاجه تعجبني تاع الجزائر، y a pas mieux، y a pas mieux. C'est pour décorer. ديرو هكا خديوها عشوائيا، يعني لا عندكم هذيك la fraise صغيره قطعوها عشوائيا، متخافوش. المهم ديرو هاي لك. هذا هو ال dessert تاعنا اللي قلت لكم très facile à réaliser، économique. يعني كاين عندك la crème fraîche، la crème fraîche اللي ما تقدر تشري هذيك اللي كيدي شويه غاليه. انا قلت لكم واش ديروا، هذه مع كاس حليب وانتم سلكتوا راسكم. ها تقدروا ديروا له الكاكاو اللي marron يولي bien. انا ما حبيتش، انا je préfère comme ça، je préfère نخليها هكذا، هذا اللون نحبه. كاين une autre couche، la dernière couche نديروها بالبسكوي. بعد نتوما كل واحد والامكانيات تاعو، تقدروا ديكوريو. بوسمو بال pistache، تقدروا ديكوريو باللوز effilé، تقدروا ديروا البندق، كل واحد واش عنده، كل واحد وامكانيات تاعو. ما نقدروش دوكا نحكموا على واحد يدير. المهم مديت لكم الطريقة و les goûts، les ingrédients، tout، c'est à vous de choisir pour décorer. ما قلتلكمش بدلوا لي انا la recette، لا لا. بسم الله، هاوليك la dernière couche، ça va être le biscuit moulé. Surtout صدقوني كي ديروه بالماكاو. انا قلت لكم عندي باطا قعدت لي من قبل رمضان، ما حبيتش يعني تقعد لي نرميها، je l'ai moulue، درتها. بصح لو كان باش نشري spécialement باش ندير هاد le dessert، je préfère ماكاو. ما نكثروش بزاف، هادي je le garde pour le prochain dessert ان شاء الله. Et on décore هذيك، ها شوفوا، ها on décore avec une fraise comme ça. هذيك une fraise كاملة راني درت. Voilà، ما شاء الله، الله هذا ما شاء الله. هاو le dessert تاعنا راني درتو. واش تقولوا عليه؟ هاوليك ال dessert تاعنا ان شاء الله اللي تاكلوه بالصحة والهنا ان شاء الله. نقدمه لكم، نوريه لكم هكذا. هاوليك باش تشوفوه مليح، les couleurs. هاوليك dessert، très bon dessert لي vraiment، يعني كي تذوقوه تولوا ما تستغناوش عليه، يا لو كان خطره في سمانه، وماشي غالي، عندك كاع les ingrédients راهم في الدار. ونقول لكم صحة فطوركم، ونتلاقاو في la vidéo الجاية ان شاء الله. صحة الفطور نون ان شاء الله، هاني دي la vidéo دي تدون. صحة الفطور نون، صحة سحور نون، اتي مليليت abonnez، ديروا les j'aime، اكني وني تاويغ، surtout les desserts في رمضان هذا، هذا le genre تاع les desserts نجيب لكم. والسلام عليكم، اتي مليليت.